اخوان، السلام عليكم. اليوم جينا نشاركوا معكم عاوتاني ان شاء الله واحد جوج طحنات ديال واحد الكليانات. اول واحد عندنا واحد من سلا، عنده 300 كيلو، هذه هي الزويته ديالو، عنده جوج بواده ديال 25، وعنده هذا واحد السيد من الداخل عنده 400 كيلو عاوتاني، ها هما البواده ديالو غنعمروهم. هذا ناقص شويه، هذا معمرين مزيان. المهم غنعمروهم زيت ان شاء الله ونشاركوا معكم شحال عطاهم في القنطار. هذا مخالصين ناضيين. هذا من البواده اللي غنعمرو فيها الزيت ديالنا باش نعرفوا كل واحد شحال عطاه في القنطار. خليكم معنا. المهم الاخوان، دابا سالينا الزيت ديالنا، عمرناها في البواده، ودابا غنحسبوا شحال عطاه في القنطار الناس د الداخلة والناس د السلا. اول وزنه غنبداو بها وهي الناس د الداخلة، عنده 400 كيلو. غنحسبوا الزيت ديالو شحال عنده: 10، 20، 30، 40، 50، 60، 70، 70، وهذا نقولوا فيها 3، 73 يترو. 73 يترو عطاه 18 في القنطار. هذه ماشية للداخله الاخوان، فيها 4 قناطر. دابا غنبداو بالناس ديال السلا. ها هي الناس ديال السلا، عنده 3 قناطر: 10، 20، 30، 40، 50، 50، وهذا نقولوا فيه جوج يترو، عطاه 17 وشي حاجة. هذا عنده 3 قناطر الاخوان. شوفوا معايا تبارك الله الزيت كيف دايرة. هذه الاخوان راه مطحونه في البارد، خرجت خاضره تبارك الله وما شاء الله. احسن جوده الزيت هي هذه. الناس اللي كيقولوا لي ما كتعمرش البواده، حيت هذا الزيت دموالي ماشي كنبيعو، ما كنبغيش نعمرو حيت البواده اليوم ما كيبغيش يتزيرو مزيان وكنخاف يتزير ويترتع. هذا علاش كنخلي له واحد المسافة باش يتنفس البيدو، فهمتوني؟ ما كنبغيش نعمرهم حيت البواده داغيه كترتقوا من المغايط. شحال من البيدو عودتو كندير له السكوت على فافو باش كيتزير مزيان. هذا علاش الناس اللي باغا تطحن مرحبا بها الاخوان، كلشي موجود. وشكرا بزاف الناس اللي كتثق فيا وكتصيفط ليا الفلوس وكتقول لي تكلف لي بالطحين. راه الزيتون موجود، اي واحد بغى يطحن مرحبا به. غنخلي لكم الواتساب ومرحبا بكم، ديروا النية ومرحبا الاخوان. ها انتم الاخوان، هذا البيدو ما عندوش عامر تالينا، ماشي نقولوا كتشد له الزيت وكيعبيها. اقسم بالله الا بحال انت كطحن الزيت ديالك. ها هذا عنده عام نص، فهمتي؟ واخا شي طعام نص يطرو كنديرو في شي قرعه صغيرة وكنصيفطو للموالي، حيت هذه امانه خصها توصل لمواليها هي هذه، فهمتونا؟ انا كنقلب على الخدمة ديالي، كنقلب على النهار ديالي، اهم حاجة المهم نخدم مع الناس. هادشي اللي كاين الاخوان. دابا هذه غنديرها في كارطون وغنصايبها اليوم السبت باش نهار الاثنين ان شاء الله غنهبط الله جوج نصيفطها. الطلبات اللي عندي اخرين عاوتاني اللي غنطحنهم ان شاء الله، صبروا معايا شوية، حيت يلاه البارح صيفطت الكوليات ديال الدراري وبقى لي هذه اليوم عاوتاني طحنت البارح بالليل. هذه البارح بالليل كانت واجدة وكنصوروا باش حتى الناس كتشوف الزيت ديالها. هذه الشيء اللي كاين الاخوان. اللي بغى يطحن مرحبا بها، نخلي لكم رقم الواتساب. والناس كان اللي كتقول لي بشحال كتقام عليه الزيت، كل واحد الاخوان شحال كتقام عليه. كاين اللي كتقام عليه ب 70 درهم، كاين ب 80 درهم، المهم ما كتفوتش 80 درهم الفوق بالخلاص ديالي بكلشي. هادشي اللي كاين. اللي باغي يطحن مرحبا به، واللي باغي الزيت حتى هي موجودة، راه عندي لداخل هذيك الزيت ديالي، هذيك الزيت ديال مواليها الاخوان. دابا غنجيب كارطون باش نديروها في كارطون وصافي باش ندخلوها بحالها نهار الاثنين ان شاء الله ونهبطوها لغفسي. دابا الاخوان سالينا، درنا الكارطون، درنا l'emballage الزيت ديالنا. بقى خصني جوج كارطونه باش نكمل هاد الزيت هذا ديال السيد ديال الداخلة، هذه ديال سلا تصايبات. ما بقاليش كارطون والسكوتش حتى نجيب كارطون والسكوتش وغنكمل عليها في l'emballage ديالها. وهادشي اللي كاين الاخوان، وتهلاو لي فراسكم ومرحبا بكم جميعا. اللي خصو الزيت مرحبا به، واللي خصو الزيتون طحنوه له مرحبا به. شوفوا معايا، واخا مشيت حتى لتايوان ما تفكش الكوليه، شحال كنضرب عليها السكوتش باش كتزيان مزيان، ما كنخليش الزيت يلعب لداخل، ما نخليلوش المساحة، كنجيبها مرايقله، كنفصلو بيدي، كنشري الكارطون وكنصايبو على البواده باش كيطلع معاه والو، باش ما يمشي ما يجي، باش ما يتهرقش في الطرق. ايوا هادشي اللي كاين، وتهلاو لي فراسكم.